السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالنا صفاتك. أول حاجة ما ديرو هي تشتركوا معنا، تنخرطوا معنا وتعاونونا باش تعمل فائدة وتبارطاجيو هاد الفيديو هاد. اليوم جينا باش غادي نهضرو شوية على غيد سباغيتي. غيد سباغيتي لاش تيصلاح؟ غيد سباغيتي أول حاجة تنصاوبو به سوا لي باسون ديال السانتورة السروال، سوا تنصاوبو به لي لاسي سيورا اللي تيكونوا سوا في سميتو في الكابيش، سوا في لي باسون ديال الجوبا، شي حاجه من هذا النوع هذا. اليوم غنهضروا على هذا الكيد هذا، حيت هذا الكيد هذا ان بو سبيسيال. هذا الكيد هذا كيخدم سوا في البيكوز سوا في السورجي 3 فيل، ويمكننا في السورجي يمكننا نضيفوا ليه ليلاستيك. ثلاثه لي زوبيراسيون اللي تيصلح ليهم هذا الكيد هذا. وهذا الكيد هذا لي بلي ديليكا. علاش؟ اول حاجه لانه يعني باش نصايبوه خصنا نوصلوا لواحد ليكيليبر ما بين لا كونتيتي ديال التوب اللي هي لابوند، العرض ديال لابوند، ولا كاليتي ديال التوب، يعني واش غليظ واش رقيق واش موين واش تيتيرا او ما تيتيراش، والباساج ديالو في لو تيوب. يعني نختاروا لو تيوب، لو ديامتر ديال لو تيوب اللي غادي ديوز فيه هاد لا كونتيتي دو ماتيير، ونوصلوا لو ريزولتا فيني اللي هو كيكون بالعبار، سواء 3 ملم 4 ملم 5 ملم 8 ملم حتى 10 ملم، باش تنديرو باغ اكزومبل الباسا. كاين بعض المرات كنوصلوا ل 15 ملم بور دي باسون ديال الجين او المهم. دو توت فاصون اليوم غنهضروا على هذا الكيد هذا، وغادي نشرح لكم هاد المعطيات هادو. اول حاجه غنوريكم هي الطراسي ديال الكيد، المهم كيفاش تكون الباندا. بالنسبه غنهضروا باغ اكزومبل على اون بوند ديال 30 ملم في العرض، بغينا نخرجوا انفيني دو 8 ملم. اول حاجه خصنا نعرفوا يعني البليه ديال التوب في الكيد كي غادي تكون، يعني في لاصورتي ديال الكيد كي غتكون، يعني كتدخل الباندا ورقه وتتخرج سو سات فورم، خصها تخرج في لاصورتي ديال الكيد. هنايا تيكون لو تيوب اللي غادي نخدمو به، وخلاص على برا كتكون لا طول اللي غادي تبلينا التوب على لو تيوب. هاد الغليظ هذا سي لا طول، هادي سي لا طول. وهذا سي لو تيسو، وهذا سي لو تيوب à l'intérieur، سي لو تيوب. دونك كيفاش نوصلوا ليكيليبر ديال هاد لي 3 كاركتير هادو باش نقدروا نوصلوا لواحد الباسون ديال 8 ملم. عندنا اون بوند دو 30 ملم، يعني خص الخياطه غادي تجي ليبره غتبيكي لنا هنا. الا حيدنا باغ اكزومبل من هنا لهنايا واحد 5 ملم اللي غتسطوى لداخل، وهنا 5 ملم، كتبقى لنا هذه 10، كتبقى لنا 20 ملم هنايا. 20 ملم هنايا هي اللي كتفورمي لنا الباسا اولا الفيني ديال التوب. هاد 20 ملم الا بغيت نقص منها باش نوصل ل8 خصني تكون عندي هنايا تقريبا واحد 16 حتى ل 17 ملم من هنايا حتى لهنايا، وهنايا غتبقى لي واحد 6.5. كنهضروا على ليكيليبر. كيفاش غنعزلوا الديامتر ديال لو تيوب، الديامتر ديال لو تيوب باش نيكزيكوتيو هاد لوبيراسيون؟ تونون كونط بان التوب راه موين، يعني ماشي غليظ ماشي رقيق بزاف، مازال حتى لا كان رقيق بزاف ماشي مشكل، أن يكون
واحد التوب اللي هو موين، ويكون كيتيرا، يعني كيتيرا تيضعف، ويكون تيتيرا حتى دو ساد فورم، حتى فهاد لا فورم هادي، يعني يكون فيه شويه ديال التيراج باش يعاوننا يتقلب لفوسط التيوب ويجي بسهوله. كيفاش نعرفوا الديامتر ديال الكيد؟ الا خدينا من هنايا لهنايا 16 و 17 ملم، يعني ديك 16 ملم ولا 17 ملم خصها تكون كتساوي لينا الديامتر ديال لو تيوب مضروبه في بي اللي هي 3.14 فوا دي، هذا هو لو ديامتر اللي تنقلبوا عليه، تعطينا 17 ملم. دونك الديامتر اللي كنقلبوا عليه هو تقريبا 17 ملم مقسومه على 3.14 غتعطينا لو ديامتر. فهاد لوبيراسيون هادي غيكون الديامتر ديالو تقريبا واحد 5.5 ملم، يعني ديال 5 ملم سي بون. إذا كان 5.5 ملم سي بون، ولكن أنا عاوتاني كنطيحو ببعض المشاكل وحدة أخرى. يعني أنا ملي كنبليو الكيد هاد لاهوتور هنايا مخصهاش ديباسي لينا 6 ملم. علاش؟ بالنسبة للإبرة كتهبط وتطلع، بالنسبة للبيكوز 6 ملم مزيانة. إلا كان الغلد هذا والتيوب عندنا أكثر من 6 ملم، الديامتر ديالو أكثر من 5.5 أكثر من 6 ملم، هنا كنضطرو نفكرو تفكير آخر، يعني أن التيوب مخصوش يكون سيركولير، خصنا نختارو ان تيوب اللي هو اوفال. تيوب اوفال باش التيوب غادي يدوز بحال هكا باش نوصل، ومع الطولة يعني مع الطولة ما نوصلش واحد ما نفوتش 6 ملم في العلو ديال الكيد. باغ اكزومبل هنايا درنا لا ميم شوز، هاد لو تيوب هذا كتلاحظوا بانه راه ماشي سيركولير، الي اوفال. علاش؟ ديما كنضربو حساب الهبطه ديال الإبرة الماكسيموم بوان مور با، ان الطالون ديال الإبرة ما يتسيريناش مع التيوب ومع الدوا مايور اولا مع الثقبه، بالنسبه للبيكوز مع الثقبه اللي غادي يهبط فيها الإبرة. هاد الكيد هذا راه معروف، يعني هذا كيخدم في السورجي في التروافيل، يعني هذا اللي ريبريزونت لو دوا مايور ديال السورجي. دونك خصني الإبرة ملي تهبط هنايا لا جوتي، يعني تكون عندي الطالون ما واصلش للكيد. داكشي علاش تنختار وكندير تيوب اوفال باش تنحافظ على الديامتر ديال التيوب، وكنديرو اوفال باش تهبط الإبرة وبسهوله وباش لا كونتيتي ديال التيوب دوز فاسيلمون. هادو هما الانواع ديال ليكيليبر اللي خصنا نعرفو. هاد الكيد هذا يمكن له تضاف ليه ليلاستيك تيدوز من هنا افيك اون طونسيون، وكيكون هنايا ان اوتر باساج ريغلابل، كيمكن لك تريغلو تديه على حساب الخياطه ديال اللاستيك، تخيط في الجنب اولا في الوسط، كتديه وتجيبو هنايا وتيهبط هنايا لاستيك وكيتخيط مع التوب وتيتقلب كلشي، وكضرب حسابك ليبيسور ديال ليلاستيك. هنا لا ماجوريتي دي طون هنايا كنستعملو ليلاستيك غوم، ديك لا غوم اللي كتكون رقيقه باش تعطينا ليلاستيسيتي وما كتكونش فيها لا ماتيير كثيره باش دوز لينا في وسط التيوب. قلنا هادو هما المسائل اللي خصنا نعرفو على الكيد ديال السباغيتي. اول حاجه كيفاش نتيريو الديامتر من الفينال ولا لو ريزولتا فينال اللي هو تيكون دو سات فورم. ها الريزولتا فينال كي كيكون بحال البلياج ديال بيكوز عادي، ولكن الخياطه اللي الانتيريور هنايا، لان كيفاش يتخيط او ديبي كيتخيط دو سات فورم، كيتخيط هنا
ولكن ملي كيدور وتقلب في اليوتيوب تتولي الخياطه بحال هكا. دابا وريناكم طريقه كيفاش تيريو لو ديامتر ولا ياش ردوا البال بالنسبه لو تيسو. لو تيسو خصو يكون تيسو اللي هو شويه تيتيرا في الطول وفي العرض ديالو يكون قطع اون بيي اولا يكون تيسو ديال ليكرا، ما يكونش غليظ. فحالتي الا كان غليظ يعني ليكيليبر عمرنا ما نوصلو. بور اون بوند ديال 30 ملم خصنا او مينيموم 10 ملم فيني. علاش 10 ملم فيني؟ لان كنرجعو ل 10 ملم فيني خصنا هنايا تكون عندنا واحد الفان، خصها تكون عندنا واحد الفان، وديك الفان غتولي هنايا عندنا فان، فهاد 17 غتولي عندنا فان. دونك الديامتر غيولي خصنا 20 نقسموه على 3.14 وهنايا في هاد الحاله فتنا 6 ملم، يعني 20 بار 3 راه فيها تقريبا غادا ل 6 ملم، ما بين 6 و 6 ملم. 6 و 6 ملم هي اللي تقدر تعطيني انفيني دو 10 ملم في الباسا. ملي كنفوتو 6 ملم ل 6 ما كنقلبوش على ان تيوب غون، كنقلبو على ان تيوب اللي هو يكون اوفال، بحيث ان لا هوتور ديالو في هذا لو سونس هذا ما تفوتش 6 المليم. الا فهمتوا هاد المبادئ هادي كيسهل انك تقلب على اليوتيوب اللي غادي تستعمل اون تيل بوند. غير هو رد البال لي بوند غلاض ما يطلبلكش الانسان يقول لك اعطيك اون بوند ديال 30 غليظه ويقول لك بغيت 8 المليم راه غتجيك قاصحه راه ما غاديش تصايبو سيور، لان وقعت لي ما تيتصايبش. حتى ملي كتعطيه له ودير اون كونسيديراسيون نتا بين التوب راه تطوا فوق التوب وراه مخيط، ولكن في التيراج تيولي خصك تجرب ما هي وما لونها. وبالنسبه للسباغيتي اهم حاجه نوصي ان اي واحد غيخدم السباغيتي من الاحسن التيراج ما يكونش بار لا مان، التيراج يكون بار بولور. يمكن لكم تشوفوا دي فيديو في اليوتيوب كاينين الناس تيخدموا السباغيتي تيخدموا ماشين سبيسيال، يعني كيستعملوا ان بولور هو اللي تيتيري لا بوند. علاش ان بولور تيتيري لا بوند؟ ان بولور كتكون عنده بعدا واحد لا ستابيليتي في لو بوين، لو بوين كيكون سانكرونيزي ومزيان، لو بوين ريغولي تيراج الي بون ولاسبي تيخرج مزيان، وكنختار التيراج اللي بغيت. حتى بالنسبه للغرزه كتكون يعني التوب ملي كتحل التوب ما تيتحلش، الخياطه ما تتبانش، سيرتو ملي كنزيرو الخيط وهذا ما كتبانش. التيراج باليد يقدر يعطيك غرزه صغيره غرزه كبيره غرزه موين، يعني ما تيمشيش ستابل. غير هو واحد الحاجه انه ملي كيتحدد تقدر يعني انا ما كتديهاش في الغرزه، يعني الغرزه ديالو ما كتديهاش فيها لان سميتو اوتر شوز. كاين نوع اخر ديال لي باسون اللي كيتصاوبوا بسات فورم، ولكن ماشي بالسباغيتي، كيتصاوبوا بالبوا انفيزيبل. يعني كاين كويد اخر كيطوي سو فورم سو هاد لا فورم هادي، سو هاد لا فورم كيطوي، والابره كتاخد لنا غير هاد التوب هذا وكتجمعو لنا مع هذا، هادي هي الابره. كتاخد لنا غير هاد التوب هذا وكتجبشي وكتخيطو، يعني من بعد كيخرج بحال راه هو سباغيتي، هو مخدوم غير بالبوان انفيزيبل، ولكن ملي كتحددو تيولي باسا عاديه، يعني انه يمكن له يولي في هاد لا فورم هادي باسا عاديه، والخياطه ها هي هنايا بوان انفيزيبل. هذا تيب اخر ما نهضروش عليه، تنهضروا عليه في شي حلقه اخرى ان شاء الله. وكنتمنى نكون فتكم بشي حاجه واستفدتوا معنا، ونتمنى ان تكون يعني فرصه اننا مره اخرى نوريكم كيفاش نصاوبوا يوتيوب، لان بارفوا كنطيحوا في اميزور دو يوتيوب وما تلقاوش داك لا ميزور اللي بغينا. نوريكم الطريقه كيفاش تصايبوا واحد وتادابطيوه باش تخدموا به واحد العبار اللي بغيتو، واحد لابوند اللي بغيتو. وكنشكركم على التتبع حتى الحلقه المقبله ان شاء الله.